اهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة اخرى. وهنايا واخا غبرنا نحن موجودين لان هناك مشاغل كثيره، وحتى دابا جالسين تنصاوبوا شي حاجه، قلنا نحيدوا عنا هذا الفيديو هذا نديرو. خاصة بغيت نجاوب في هذا الفيديو هذا على واحد السيد اللي هو سميتو ياسين الحميني. على ما تنظن على انه يشير لي في واحد الفيديو، ما اساء لا الكلام لا حتى شي حاجه، تيقول على انني انايا اللي كنت بحال عرضت عليه ولا قلت ليه علاش ما تنضمش العالي امالو. ونحاولوا نسمعوا واحد شوية من الفيديو ديالو. داخل سواسة القربوز، داخل سوس، كنشد القربوز زين امك ولا القحبه يماك. ما كاينش حاجة سميتها عاش الملك. كيخرج دين امو عينيا كيقول لي صافي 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 ياسين الله يرحم لك الوالدين، غنتبعك اللي قلتي غنقولو. كنقول عاش الشعب، كيقول عاش الشعب. جاي انت لعندي باغي تجيب لي علي امالو تحشيه ليا في ال live ديالي. سير على القربوز سير. علي امالو النماذج ديال علي امالو دوزت معاك المليون ديال علي امالو. هذا الاخوان الذاهبون الى حوارقه، هذا مجرد بيدق من البيادق ديال المخابرات المغربية. الا كان هو ماشي بيدق ديال المخابرات المغربية، على انه صبر اخي كريم، على انه علي امالو اللي هو عميل ديال المخابرات المغربية صيفطوه هنايا، هو ما عارفش راسو بانه عميل ديال المخابرات المغربية وحشية ليه. لانني انا كنقول لك قول داك علي امالو يخرج يبان شنو عنده المسيرة ديالو، لانه واحد. دابا الاشكالية ديال الذهاب الى تواكا والناس اللي مع الحكومة المغربية المؤقتة بالخارج هو يوما بعد يوم تيتزاد. ما غنديرش فيديو اخر اللي وقيلا واش هو نفس الفيديو ولا هذاك اللي يتحدث فيه على ان ربما تيشير ليا انايا، تكلم كلام زوين زعما تيحترمني وهادي، وقلت ليه علاش ما تنضمش لعلي امالو. تنحيي على هذا الكلام هذا. لكن السي سمعتي شتي هذا الفيديو هذا، راك زالق ياسين وغلط بزاف. ونقد نقول لك نيشان، وراه قلتها وقلتها وقلتها وشرط ليها، راه ما تقوم به باش يدير حتى شي حاجة بتاتا. تنحاول نتكلم بطريقة دبلوماسية باش ما نبانش على انني تنسيء ليك ولا شي حاجة، ما تنسيئش ليك. هذا اشياء اللي غنقولها هو واقع. انت ما نقولوش تتشيت، انت تدعم الجزائر، غادي تتحدث حول العدالة والديمقراطية وهذا، وتدعم الجزائر واحد النظام اللي هو ديكتاتوري ومستبد، وانا عارفك انت عارفه، ولكن تصحابك انت الجزائر تدعمك، الجزائر ما تدعمكش. راه فعلا هي تدعمك الذباب ديالها، تدعمك لانك ضعيف. هذا واقع صاحبي، هذا واقع، تدعمك لانك ضعيف. شنو هو السلاح عند المناضلين والمعارضين؟ شنو السلاح اللي ممكن يكون عندهم؟ للاسف ماشي غير الهضرة، هو الدماغ وكيفاش ممكن يرتبوا ويكوردينيو الافكار، وماشي بوحدهم مع اشخاص اخرين. يعني انت ماشي مع هذا الشيء، ولكن اللي كان بصح يكون شي مناضل ولا شي معارض خصو يكون عارف على انه محظوظ. كاينين واحد الناس بغاو يتجمعوا معاه اللي منهم علي امالو. للاسف تتقول واحد الكلام ما عرفتش راسك اش تقول، ما عرفتش راسك اش تقول، اش تهضر على سواسة، ما عرفتش. نقول لك انا ببساطة ما عرفتش راسك اش تقول، ما عرفتش. وحيت كوني انا مغربي وعارفك شنو تطامز انت ولا شنو انت تشي انت السوسي وحتى طامز زعما واحد داخل سوق راسو ولا مول الحانوت ولا تقول لك انا ما عارفش سواسو، ما عارفش الجنس البشري، ما تعرفش شنو هو البشر. انت راه ماشي تنحاول نسي ولا شي حاجة، هذا حقيقة هذه. السوسي سميه الشلح، سميه اللي بغيتي تسميه، سميه ريفي، باش تمشي لواحد البلاصة اللي جا فيها با وجدو 50 عام هادي و40 عام، واللي ولد ولد ولدو، هاد تلقاهم تا هما تيتشانقوا، تا هما تيدابزوا، تا هما تيمشيو للحبس، وتا هما تيمشيو تيقراو، تا هما تيمشيو لبرا، وتا هما تيحرقوا، تيديروا نفس الاشياء. حاليا ما كاينش مفهوم ديال الشلح ومفهوم السوسي ومفهوم ديال، كاين مفهوم ديال مغربي، ديال مغربي. الكلام الفارغ ديال انا يحكمني واش انا حمار يحكمني سوسي، وراه صاحبي للاسف صاحبي راه المخابرات صاحبي الجزائري ولا الذباب الجزائري او الناس اللي ديال الجزائر راه ذباب مغربي. انا كنت جالس انت اليوم ما عقتيش صاحبي هذه المدة كاملة على ان الذباب الجزائري هو الذباب المغربي، وعلى انهم هما مورطين في واحد الحاجة. انت راك خدام بشكل غير مباشرة مع النظام المغربي. للاسف هذا هو الواقع. لا، لانك انت ما غادي دير والو، ما غتشكل والو اصاحبي. وفاش فايتين تحدثنا انا وياك بالمناسبه، شي سمعنا شي واحد تنتحدث انا وياه في الواتساب، هذه مده ما هضرتش انا وياه، ولكن اكن له الاحترام، اكن له الاحترام. اسيدي سوسي ما خدامش، فهمتيني؟ حاليا ما خدامش. علاش ما تكونش انت اصاحبي؟ علاش ما تكونش انت وانت تمشي للذهبي لتواركه؟ هادشي عادي، الذهبي لتواركه شعار قوي يا صاحبي. دير حقيقة حقيقه. اخي صاحبي، انت ماشي عاد تحط، انا نقول لك ماشي عاد تحط في المستقبل، محطوط في موقف حرج، محطوط في موقف حرج، ويوما بعد يوم يقولوا لك الناس ذاهبون الى تواركه، ويوما بعد يوم يقولوا لك الناس علاش ما تنضم. ماشي غيقولوا لك الناس علاش ما تنضمش، للاسف انت عارفها اصاحبي، انا ما كنتش عارف هذه مصيبة كحلة اصاحبي. المغاربة لن يقيموا، ما يقيموا حتى شي عمل ديال شي واحد ثاني ما وصلش للسلطه، ما يقيموش العمل ديالو، واخا ما عارف شنو يدير. رقم واحد. رقم جوج، الا كان يكون شي ترتيب ديال تقييم الاعمال، كون على يقين على ان الناس اللي تي يدعموا الجزائر باش تيعايروا المغاربة اصاحبي، ماشي انت ما تدبسوش مع النظام اصاحبي، وتدبسوا مع المغاربة اصاحبي، تدبسوا مع الناس العاديين، معاهم تدابزوا. ما تنظنش تكون كاين عندكم واحد جماعة المغاربة تبعكم وتكلوا لكم الاحترام. هذا واقع اصاحبي، واقع اصاحبي، واقع واقع. اي عاقل تيشوف المغرب وتيشوف الجزائر وتيعرفهم بجوج اصاحبي غيقول لك اشنو بدلتي؟ طبل النظام المغربي النيت، راك تطبل النظام المغربي. الجزائر ونعاودوها 7000 المليون الف مرة، ما عمرها ما غتبغي تطيح النظام المغربي، والنظام المغربي ما عمره ما غيطيح. واش هادي اتفق معايا فيها؟ العقل basique في المغرب اللي ممكن ليه يحلل السياسة تيعرفها هادي، العادي والبادي تيعرفها، الاجانب تيعرفوها اصاحبي، اللي ما عندهمش مع تيعرفوش السياسة غير تقولها لي يقول لك بصح حتى تونس ما تبغيش النظام المغربي يطيح، حتى ليبيا ما تبغيش النظام المغربي يطيح، حتى مصر صاحبي، حتى قطر. واش هذا واقع واقع. وإلا مشينا بهذه الفرضية امنتي بها ديال الجزائر ما تبغيش النظام المغربي يطيح، هنا تتسول السؤال اشنو تدير انت؟ اش نقول لك شنو تدير؟ تلهي الناس، صافي، باش تتلهي الناس. وفحال قلتي واحد السيرك منشطو كاين المغرب ومخابرات المغرب والذباب ديالها وهذا الشيء هذا، مصيدين الناس اللي هما جزائريين كاينين على برا باش يشيتوا للمغرب ويضربوا الجزائر، منهم دوك اللي معاهم فين عبود، هذوك كلهم كاملين كاملين، والذباب وذاك الجزائري اللي هو ذباب مغربي، ذباب مغربي يا صاحبي، وذباب مغربي، وانا عارف شنو تنقول لك، ناكد لك على انه هو نفس الذباب. والخدمة اللي تيخدم ان اي واحد تيخرج تينتقد مثلا المغرب مغربي، عندك جوج الحوايج تيبغيوك انت تحول، يا تتعاير الجزائر، يا تتعاير مع الجزائر، يا تتحول لتتعاير المغرب وتشيت الجزائر، اللي بغيتي اختار، يا تدخل معاهم في l'équipe ديالهم، المسرح ديالهم، المسرح ديالهم. للاسف انت عايق بجزء من هذا الشيء هذا، عايق به. ومنين كنت تدير الفيديوهات وتدير اللايفات وتطلع عندك 300 و 400، عارفهم انت بوطات، نتوما عارفينهم، انت والزعيم وحقيقة تيف عارفينهم بوطات اصاحبي، تتعرفوهم. ولكن انت عارف ان تيدخلوا لك 300 بوطه 400، يعني ما تتهضر انت مع الزيازم، اشنو تدير؟ اشنو تدير؟ دابا تنهضر معاك اصاحبي، تنتحدثوا بالتراجليس اصاحبي ولا منطق تنتحدثوا. هذه اللحظة الحقيقه، ماشي اللحظة ديال نبان عليك تبان عليا، ماشي اللحظة ديال هذا الشيء هذا، فهمتي فين؟ وتنحترمك، انت ما تحاولش لا تبان عليا لا والو، نحترمك بصح تنحترمك. هذا واقع المعارضة تتكون، هذه حقيقة صاحبي. واش بغيتي تكون جزء منها وكون معارضة انت ديالك، اما تتلعب تدير اشياء ديال السيرك صاحبي ما خداماش، سالات انتهت. وغتشوف في الساحة اللي كانوا في الساحة قدام كلهم رجعوا، داخلين الناس باغيين يحكموا اصاحبي، وتوانا غنوصلوا ليها اصاحبي. واقع ما تتعنيش انه يوصل ليها علي اماله ولا انا ولا انت، وغيقدر يوصلوا لها واحد اخر يمكن للداخل اصاحبي. هذه حقيقة، هذه حقيقة. علي اماله ماشي ضدك وما يكونش ضدك. ولا بغيتي انت اللي مجموعه، ما بالعكس يصفق لك وغيشجعك. المشكل اشنا هو اللي واقع؟ الخروج ديال علي امان الحكومة المؤقتة ولا تتحطكم في موقف حرج. هذه حقيقة صاحبي، واقع واقع. واخا تنفاعل واخا ما نعرف شنو، ما غاديش تقضي، ما غاديش تقضي. ومجموعة ديال الشباب تيهضروا بشكل يومية في الديسكورد، Gen Z 25 ودايب ولا تواكا، واقع كاين. نكراو ما تنكراوش، تشوفوا ما تشوفوش، غير غادي تيكبر. هذا واقع، الدولة شافتو والنظام شافو. الاعتراف بالاخطاء ماشي شي حاجة خايبة، زوينة، شي حاجة ماشي تا محبذه ومطلوبه، واجب على انك تشوف راسك غلط وترجع اللور وتقول غلط اصاحبي، ما تعتذر ما والو اصاحبي، ما تعتذر ما والو. الحياة راه وحده دايزه، ما تزهقهاش فحال هكا وتكون اللي خارج التاريخ. راك زالق، ها انت راك زالق اصاحبي، زالق. المغاربة باش نقولوا المغاربة ماشي هما حنا، عيشونا في الوهم لسنين وعقود. وجميع الناس اللي تتسميهم نتوما معارضة، واحد الناس تهضر في واحد الفيديو تقول وتيضربوا في الاعلام المعارضة، تنظن تتهضر عليا ماشي فين ما قلتي حتى شي حاجة ديال العيب، تفهمك نتفاهم انا هادشي هذا والتحليل. ماشي اعلام ديال المعارضة صاحبي، ما كايناش المعارضة، الجامعي ماشي معارضة، علي مرابط ماشي معارضة، علي مرابط كان بوكاع صاحبي اللي مشيتي تعتبرتيه معارضة، هذا صغير صاحبي ما يفكرش هكاك، فهمتيني؟ مازال نهضروا الجامعي ماشي على الهضرة ديال العربية ولا لا لا لا، كلام ولا الافكار ولا هذاك مزيده وزوينه، ولكن تيشتغل مع النظام. هذا واقع واقفين عليها الناس حاليا، ماشي انا، بزاف ديال المغاربة عاقوا بها اصاحبي رغبة منه ولا، ولكن هو عارف ان النظام تيخدم به، وهو قالها في فيديو انه كان ربما قال لك باش كان دار المجلة او الصحيفة على ان النظام ربما اشتغل به، هو ما عارفش، ولكن الناس كانوا تيقولوا ربما كنا تنخدموا معاهم. جميع الاعلام، الفقيه البصري، دفريف، هذوك كلهم تيخدم النظام، باش تكون داير هذه في بالك. كانوا انظمة خدمات بهم، نمشيو مع هذا الطرح زوين، الصبليون وفرنسا والنظام المغربي خدم بالعبد الكريم الخطابي وهو خائن. قد نقول لك اصاحبي من ال départ، راجع التاريخ باش تعرف راسك تقولبتي بزاف، تقولبتي بزاف اسيدي. كودي انت يا صاحبي كنتوما مجموعة، ولكن هادشي عنده ثمن. الا كنتي غادي تواجه مابقاش عندك الذباب، مابقاش عندك الذباب، وما تقدش تحل قناة في يوتيوب يطلعوا لك 40 مليون 40,000 مشترك ولا 30 ولا 60,000، ما تكونش عندك. هذا واقع صاحبي، حسبوها باش ما بغيتيش تحسبها، واقع واقع. فهذه لحظة الحقيقة، واش بصح نتايا باغي التغيير او غير لعله داخلية ما كاين ما يدار ولا هذاك، وتدوز الوقت، تدوز الوقت. هذا تاريخ جديد، تاريخ جديد، وغيولي الناس اللي خارجين. هذا واقع، والحكومة المقررة تقرر في هذا الشيء هذا على ان كاينه ليستا تيتحطوا فيها هاد الناس اللي ربما هو جدي، هو تعتبر نفسه على انه يقول الحقيقة، ولكن ما يقوم به هي تصرفات ديال الخونة، ما يقوم به تصرفات الخونة. على عمرك شي واحد غادي يمشي للحرب وما تيتجمعش او ما تيحاولش يدير مجموعة او عسكر، ما يمكنش اصاحبي. حتى في العهود الغابيه الناس اللي ما قراوش تيديروا الجماعات عندها قائد وعندها هذا، وتيتنظموا وتيترينيو وتيصاوبوا الاسلحة، وانتم ما يمكنش، انتم ما يمكنش. كاينه شي حاجة، كاينه شي حاجة، والحاجة اللي كاينه باش نقولوا الذباب راه تتعني مشاهدات وتتعني واحد شوية ديال الفلوس، شوية بزاف، 3000 درهم، 4000 درهم، 500 دولار ولا ما عارف شنو، فهمتيني؟ بشكل مباشر تتعطيها لكم اصاحبي الجزائر، بشكل غير مباشرة تتعطيها لكم. ما نمشيوش حنايا مع التباعيش نقولوا لا تتخلصوا ولا هذاك، ما نمشيوش مع هذا الشيء هذا، حنا ماشي دراري صغار. بما فيه علي امان، وكنت تنهضر معاه البارح، كنا تنهضروا على هادو المعارضين وفيهم بزاف ما بقاوش يخرجوا، حاجب الالمان، بوفاس، تاشفي، كاملين هذوك السلام عليكم. والحكومة المؤقتة حطاتهم في موقف حرج، هذا واقع، تحطوا في موقف حرج. هو بنفسه كنا تنهضروا معاه كيفاش تخرج، قال لي لا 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 لا، هذا ما تيتخلصوش. شي فحنا ما كاينش التبرهيش، ما تنتبرهشوش حنا. اللعب ديال الدراري الصغار انتهى. ماشي انا في حالاتي من غدا، كاينين بزاف ديال الناس كاينين خارجين، هذا واقع راك تتشوفوا انت. ننهي الفيديو هنا وتحياتي لكم، اشتركوا بالقناة، like وشي تعليق، والسلام عليكم.